عن جد عن جد بلشت استفز ويطلع خلي، عن جد بلشت اتضايق، مو طبيعي، عن جد مو طبيعي. Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن، okay wait، مستغربين انه انا لحالي بال intro صح؟ اللي عم يصير اليوم رح نعمل مقلب بلين. كثير متوترة لانه صار لنا زمان ما عملنا مقلب، وصار لنا زمان ما جربنا لين بالمقالب، يعني ما بعرف اذا هلا كبرت وصارت تعرف اذا في مقالب ولا لا. اليوم المقلب رح يكون انا وخالي رح نتخانق قدام لين. ف okay لين كثير بتحب خاله، كثير كثير بتحبه، وبتزعل انه ما بتخلي حدا يقرب عليه ويزعجه. ف بنجرب نتخانق انا وياه ونشوف شو رح يصير. so هو قاعد معاها مشان ما تعرف انه عم نعمل مقلب. المهم كثير متوترة، وفكرة الفيديو على اساس عم نصور مين بيعرف خاله اكثر، والفكرة الاحلى انه رح نصور عن جد مين بيعرف خاله اكثر بفيديو اساسي مش مقلب. okay guys، خاله اجى ولا هاي للكاميرا. Hi. Okay so خاله بدك تعصب علي، تخيلني اسوأ حدا بالعالم. والله بحبها بس يعني بحاول. حاول والله انا رح استفزك، ما تزعلها والله. كله يعني مثلا بقول لك انه خالو، يعني تكون ماسك تليفونك بقول لك اتركه خلص يعني بنصور، كل ما تلخبط بقول لك خالو يا الله كم مرة صورنا معك. لا تزعلوا مني بس والله بحبها. لا نبداها بس ما تتمايعوا. شو عم بحكي عن المياعة؟ يعني لا تحكي نكتك البايخة. شو ما تفهم؟ شو ما لا تفهم؟ مو قصدي يعني اكيد. لا لا انا ما بعرف شو بدي اجاوب. يعني اكيد عم بمزح. Ready؟ ان شاء الله اطول وحده يا جماعة. شو الريحة اللي حاططها؟ صور. والله ثقيلة. Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن اللي بيعرف خاله اكثر بيفوز. ليش في خاله؟ بيعرف خاله اكثر بيفوز. لا انا نحكي يعني شارك معنا. يلا. Ready again، 2 1. Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن اللي بيعرفني بيفوز. انا هي. قبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة. خلوا انت اقول فعلوا زر الجرس again. قبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الجرس. يلا خلص يلا عيدوا. طبيعي. يلا وقبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس زر. مشان الله تحسني اول مرة بتطلع على الكاميرا. وقبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام، تيك توك، وسناب شات، وفيسبوك. الرابط كله تحت بصندوق الوصف. وبس يلا نبلش. يلا. Okay جاهز خالو؟ جاهز. انا كثير متحمسة لانه حاسه حالي عن جد انا بعرفك يعني. يلا. Okay guys، قبل ما نكمل الفيديو حابين نورجيكم منتجات بنفيت للعنايه بالبشره. ال box عندنا ثلاث منتجات من بنفيت، اثنين منهم جداد، خلونا نورجيكم اياهم. عندنا هون اول منتج واللي هو Wow Polish، بيمتص الزيوت الزائدة وبخلي البشرة تبين ناعمة اكثر، وكمان بنقي المسام وبخلي البشرة تبين مشرقة. ثاني منتج عندنا اللي هو Deep Treat، بيساعد على تنظيف المسام بعمق وبيقلل من زيوت البشرة. طبعا هو clay mask، خلونا نشوفه مع بعض. والمنتج الثالث واللي هو ال shrink wrap، حلو فيه انه بشد المسام، بيساعد على تهدئة البشرة وتقليل مظهر المسام. ويلا نبلش. رح نبدأ بال Wow Polish. لازم نحطه على ايدنا وتكون الايد مبلولة. هاي الطريقة رح نفرك ايدينا ببعض، واول ما يبلش يرغي رح نحطه على بشرتنا. بعد ما نحطه على كل بشرتنا بهاي الطريقة بدنا نروح نغسل. نغسل؟ يلا 1 2 3. تادا! غسلنا وجهنا، وهلا رح نبدأ بالمنتج الثاني اللي هو Deep Treat. بلش احط المنتج على وجهي بهاي الطريقة، وهلا حطينا ال mask ورح نتركه 30 دقيقة او لحتى ينشف. Okay guys، رجعنا لكم بعد ما نشف على وجهنا، وهلا رح نروح نغسله ونرجع لكم. Let's go. وعندنا هون المنتج الاخير، راح احط ضغطتين لثلاث ضغطات، وانا نفس الشيء، وهي بتكون اخر step بال skin care من منتجات بنفيت. بنوزعه على الوجه ونتركه 30 دقيقة لحتى ينشف، او بنحطه وبننام فيه، وبس نفيق اليوم الثاني بنغسله. وهيك بنكون خلصنا ال skin care من منتجات بنفيت. كل المنتجات رح تكون موجودة تحت بصندوق الوصف. وبس يلا نكمل. تاريخ عيد ميلادي باليوم والتاريخ والسنة. Okay. لا بكتبوه بمحو، بكتبوه بمحو. شو هذا الرقم نسيت؟ يلا 1 2 3. قولوا بس. Okay 18 10 1989. يعني كتبت 2000. لا لا والله، لا والله يعني واضحة. 2089. 18 10 18 10 1989 كمان. تمام. نقطة إلي. نقطة بنقطة. نقطة إلي. بس ما شلون بتعرفوا؟ بس ما تحكي لنا دغري يعني انه صح. صفون شوي بعدين انه يعني شارك، طلع الموضوع بضحك شوي. انا يعني ما اكثر من هيك شو بدي اصير؟ لا مو هيك قصدي، يعني انه قول انه صفون شوي، قول الجواب هو هيك يعني مو صح صح. خلص الفيديو بعد 3 دقائق لانه. يلا ready؟ لسه في اسئلة. السؤال اللي بعده. كليل ما بحبها. okay بس في اكثر من وحده شكلها مو هيك اسمها. شو مو هيك؟ ما تقول هيك دغري خالد، بيعرفوا انه انا غلط هون. 2 1. حراق اصبع. حراق اصبع. طب هي اصبع إنه اصبع. عادي نعمل cut لهي النكتة. شوي بيض. شوفي مدفعها، شوفي مدفعها، عن جد مدفعها. انا جاي اصور معكم. عم بمزح والله، عم بمزح خالو. ما عن جد من اول ما فت عم عم بمزح والله، يعني مزح. شو في؟ خلص انت اسحبي خلص. شو بس ما تاخذ، يعني مو كل شيء تاخذه جد خالو، يعني عم نمزح. لوني المفضل. okay يا الله بدي اجرب، ما بعرف. okay لا في اكثر من لون، رح احط options وانت اختار. لا هو لون. لا في الوان، بالكثير لونين. كل واحد يكتب لونين. okay لونين لونين. 1 2 3. okay. احمر و pink. زهر واسود. احكي المنطق مو عن جد الحقيقي الاحمر وال pink. شايفين؟ يلا قولوا ما عم يتحيز. طب لونه لونه المفضل شو لونه؟ كيف من ايش كانت مع لونه؟ كانوا بنفسجي والزهر، من امتى الاحمر؟ من امتى بنفسجي؟ انت حكي بنفسجي، انت اصلا كنت يعني كاتب بنفسجي. لانه حسيت انه يعني مو هالدرجة يعني. لا خالو احمر، احمر والزهر. عشان هيك لابسين، بلشنا لابسين نحن اليوم احمر. لك صح، بس لازم تحب الاسود يعني، لانه اسود يعني احلى. اثنين. احكي اشياء بين الهاي خاله مشان 4 2. صوتك يعني يطلع معنا. شو 4؟ انه يعني احكي. عم احكي، عم اقول السؤال انا. لا مو بس السؤال هاي هو يعني احكي شيء شغله، شارك معنا شوي بس. طب مثال يعني مشان يعرف شو بده يحكي الزلمة. انا عم تنقي. انا حسيت ايه بس انه تشارك بالموضوع يعني، انه هي بتعرف. شو قصدك يعني؟ شو قصدي خالو؟ ما بيصير يعني، شو بدي شارك؟ يعني شو يعني كانه انا عادي عم بتفهمن عليكم؟ ايه كانه ما بعرف عم تفهمن علي. انه قلتي انت عم تقولي بس ما عم تقولي شو بده يسوي الرجال يعني خلص. طب قصدي يعني لازم يعني يعرف، هاي ثالث فيديو بصورة معنا. شو بده يعرف؟ ثالث فيديو مو 300. بس يسوي اسئلة يعني هو. طب يلا ما بعرف يعني حتى نقي نقي نقي. ايه من اول ما قعدنا هي يحذفوا النكتة وشيء مدري شو وشيء، بس لانه ما عرفت اللون ما بعرف شو عم تسوي. طب يلا كملوا هلا. يلا السؤال الخامس. يلا. شو اسم اولادي المستقبليين؟ اوه هاي جديدة. استنى لا لازم تعرفون، كل لازم كل دغري تعرفون. بنت وصبي. سعاد حسين. ها صح، لانه اسماء بابا وماما. ايوه يا جماعة، تيتا وجده. يلا يلا السؤال السادس. السؤال السادس، قد صارت النتائج؟ هلا 7 2. قلتي الفاصوليا البيضاء والالوان. طيب. الوان. يلا هلا السؤال السادس يعني 3 5. ايه okay 3 5. 5 3 لانه الرقم الاكبر من اول. 5 3 مشان الله. هاي ما رح نحطها يعني اكيد ما رح نحط هاللقطه خالو. شو هوايتي المفضلة؟ 1 2 3. رسم، النوم، رسم. خالو شرفك قال نوم. خالو عنا بيقضيها نوم بس. انا هواية. طب هواية النوم شو؟ شوف هالمنطق، قال النوم. خالو ما بيصير، شو ما بيصير، انا بطلت اصور. عني شو قال النوم؟ قال شو هوايتك المفضلة؟ النوم. دام العالم كلها قال شو انا بضل نايم. طب خالو والله عم بمزح يعني اكيد مزح. شو حالي صار دلوع. في الكاميرا ما ادفع كثير تافه عليكي. على فكرة عم بحكي عادي، شو ما حد ما قلت شيء والله. طب روح عند انا خجلت. طب okay okay روح اندهي له. طلع هيك اندهي له. رايحة. طب شو اللي ببكي يعني؟ شو دخلك؟ تعملي حالها بتحبه؟ خلص ما بصير لانه خالو امسحي امسحي شو اسمه صارت تبكي. ليش بكي يعني؟ عامله حالها بتحبك؟ ايه لانه عن جد هي ايه بتحبني، زعلت علي. ليش انت عن جد لو تضايقت ترد علي. شوفي ما رجعت لنفس العلة. طب خالو والله مزح. ايه بس مو مزح كثير يعني over، عم كثير عم تقل بشرفك، ما عم تقل مزح. الصراحة انا هدي شوي شوي مزحت. ايه والله مزح، على فكرة على طول بمزح. خلص خلص الغيها المزح، بس الغيها المزح. اكثر حدا بحبه من انه البنات هون، بنات اختي. سؤال صعب يا الله. يلا 1 2 3. لين وميلا بخط صغير. شو هي؟ انتوا الاثنين غلط. ميلا. ميلا. كتب ميلا، كتب ميلا. again again لا تحكي، لا تقول ميلا عن انت، لانه سالت بيناتنا يعني انا وياها. لا هو كتب بنات. لا انا بنات اخواتي. بس هي مو بنت اختك، بنت بنت اختي يعني نفس الشيء بنت اختي. والله عن جد عن جد ميلا. طب اختار بس وحده مننا عادي يعني. ما بصير يختار، ما هو فكرة مو بصير يختار عشان هيك قال ميلا. لا ميلا ميلا والله والله احسن خالو. طب خلص قول ولا وحده، بحبكم الاثنين. لا خلص ما له داعي يقول ميلا، يعني يقول وحده مننا. وحده عادي. حتى بدي اختار عادي. شو يعني؟ ما بصير يختار. انا ما رح ازعل اذا اختارك وانت لا تزعلي اذا اختارني. لا انا عشان بزعل. خلص ما عندي سؤال يلا. يلا okay قول انه انا قصدي اختار وحده مننا. السؤال الثامن، التاسع عفوا. يلا. اكثر حدا بحبه من بنات اختي. يلا ready 1 2 3. لين. انا لا. لا لين. انت اللي بدك تزعلي. بس مو حلو هيك تحكي. لك شو بده يحكي لانا يعني؟ انت عادي انا كل مرة انا بقول انه هو بحبني بحبني خلص. وانا بحكي انه بحبني. لا صح انت اخر فترة يا حبيبتي انت قلتي انه يختار بنات، انا ما بدي اياه يختار بنات. هي قالت انه ايه ما بزعل، لا تزعلي، انا قلت بدي بحب لي. والله مو يعني مو حلو قدام الناس. خلي يقول لانا يعني كمان مو حلو قدام الناس، يعني قول نحن الاثنين وخلص. انت راجع سوريا؟ والله ما بعرف ليش، بس كثير استقت لي على رجعتي يعني. لا الله يسامحك، شو بس عم جاوبت صح. بس يعني هاي النكتة بتضحك يعني؟ ايه بتضحك. شو اللي بضحك فيها؟ يعني خلاص لا كريهة، ما صاير عن جد مزعجة. على فكرة عم بحكي عادي يا جماعة، شو بكم؟ كثير، لا كثير كريهة، ما بتحكي شيء عادي. أنا والله عم بحكي عادي. نقورة نقورة من وقت اللي عنا. قال كتبتي هاي بتضحك، شو بضحك يعني؟ هيك إيه، بتضحك. بتضحك، شو دخلك انت؟ لا طب انا كنت عم بحكيهم كمان ما كان بضحك، كنت انت ما كان عم بضحك. مزبوط، ايه صح عن جد. والله تهزي، انا هدي شوي، شو بك؟ شو بك؟ طب ليش والله عن جد عن جد بلغي التصوير يعني وخلص، يعني بلاها بلاها السالفة كلها. بس قولي شو بك؟ لا عادي طالما اخر فيديو بصور. ايه خلص اخر فيديو وخلص بلي هالفيديو كله وما عاد بدي اصور. صار شيء؟ لا يلا خلصونا. ما بدي اصور. خلص خلينا لسه اخر سؤالين يعني. ما بدي اصور خلص، بلاها، ما بدي اصور وبلا هالاسئلة وخلص، اعتبروا هدول تصوروا وخلص ما بدي. انا الله كل شوي بيقول لي ما بدي اصور ما بدي اصور، عم يحملنا جميع انه صورنا. ما انت مو حملتي ما بدي، ما بدي اقول شيء ولا رجع. خلص كلنا ليش قالوا؟ بس خلص لانه عن جد يعني كثير مزح مزح يعني، حملتها اول مرة مزح، هي ثاني مرة مزح، هي ثالث مرة، بس انه لا ما بتعرف تحكي، ما بتعرف تصور، ما بتعرف تعمل، ما بتعرف تسوي شيء. لك لا لا اول مرة تحكي معك انت. اي فكرة؟ ايه عن جد. انت اول مرة، انت اول مرة بتسوي هيك، في شيء صاير شيء يعني مو طبيعي. ما بعرف انه وقت اللي عندنا انتبهتي قال هي يموها وهي مو حلوة وهي مو ظابطة واحكي وعلي صوتك. هو عم بيحكي انه هو بس انه يحكي السؤال هذا هو لازم يحكيه، يعني نحن المفروض نحكي اكثر. انت ليش تدافع عنه يعني؟ هذا خلص. لانه حكيتي شيء كثير. لا لا تطلعيني هلا انا يعني لانه انت غلطانة فعلا. حاجتي من حالك فهمانه اكبر مني. فهمانه بس ما اكبر منك. خلص لا تكمل، خلص لا تكمل، لا تكمل. لا ما عن جد ما رح اكمل يعني. خلص يلا وقف الفيديو. طول بالغصب يعني بدي اصور، ما بعرف شو. انت عن جد يعني عم تعمل حالك انه كثير يعني مشان عم تصور. ما هو مشان مين بيصور؟ لا بيعملنا جميلة كل شوي. انه جميلة ما بعرف شو عم تحكي. عن جد عن جد بلشت استفز ويطلع خلي، عن جد بلشت اتضايق، مو طبيعي عن جد مو طبيعي. خلص تصور. مين اللي بدي اصور؟ ما بدي اصور. ماما يلا روحي انت شو بدك فيه؟ ما دخلك بلا ما شو المنطق؟ عيب عليك انا خالك. عن جد كثير عم تتفه الموضوع. مقلب مقلب ايوه ايوه مقلب. والله العظيم، والله العظيم كنت نايم الساعة 7 8 لا 7 7 7 الا ربع، 7 الا ربع اجى خالو خالو فتحت قلت نعم، هلا نعمل مقلب لانا بلين. طيب ماشي ورجعت نمت. مقلب مقلب ايوه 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 ايوه. يلا ابكي هلا، كل مقلب تقعد تبكي تعمل حالها بتزعل وحنون. خلص المقلب على فكرة اطمن. بيخك خالو معلش يعني شو هذا انت كمان. هي قالت لي انا والله كنت نايم. ايه والله بترضى انت دغري. انا مدافع عنك ماشي. ومقلب مقلب ايوه ايوه. هيك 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 هيك. جايز هيك خالو علمنا اياها. مقلب مقلب ايو ايو مقلب مقلب ايو ايو. لا انا قاعدة عم ببكي مشانك ومدري شو. خالو روح يا والله ضايقتني. لا قلت لك روح مو مقلب. هذا مو مقلب وانا يلا مبروك. الف مبروك المقلب. شو مدموعة. والله فورا بتبكي والله. انت الحق والله العظيم انا قلت لها بلاها، والله العظيم والله العظيم قلت لها بلاها قبل ما انام يعني. wait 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 شو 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 تفرجيهم؟ دموعك دموع الفرح، انا بدي ابكي دموع فرح انا زبط المقلب. شيلي شو شعورك؟ بدي اعمل zoom zoom zoom. شوفوا دموعي يا جماعة. شو رايك خالو بتمثيلي بالله عليك ما صدقت؟ لا عن جد شاطرة والله ما شاء الله. شو رايك يا خالو انا بتعب. مقلب مقلب ايو ايو. okay لين جينا للامر الواقع. احكي لنا بكل صراحة شو حسيتي بالمقلب؟ عن جد انت كنت اكثر انسانه مستفزة بشوفها بحياتي. يعني حرفيا عم بقول لك شفتي اول الفيديو كيف مبسوطة يعني؟ طبعا بكيت على خاله، انا بقول كيف بدنا يعني انا عن جد كثير بحترم خاله. لا مو هيك، بقول كيف بدنا طالع هالتصرفات المعفنه. انا مو هيك، انا قلت اول دقيقتين هي بكت بكت قلت خلص خلص الفيديو. شو هيك قلت لك حتى خاله. بس لين كثير رقيقه وحساسه يا جماعة. عيب عيب عليك، بس مو عيب عليك انا. ايه انه عيب، انه عيب يعني. ما توقعت عن جد يا جماعة. اول انا يعني اول مرة بسمع هيك لنا تحكي مع خاله. وضع كثير غريب كان. بس فكرت انا اخر شيء كنت فكرت انه المقلب بخاله، مو فيكي، انه لا عم تسوي مقلب بخاله بس ما قالت لي. لا بس ممكن بدي اقول لك لازم نشترك بالجريمة. ما بعرف، ما انا وخاله اشتركنا. ابدا ما شكيت انه خاله بيعرف. اول ما كانت تقول لنا مقلب كنت اطلع بدنا انه كيف يعني مقلب ما بتقلي، انا لقيت خاله عم بتفاجئ وبضحك ومدري شو. ارجع ارجع يلا تعال خالو، رحت من الفيديو خربته. نعم؟ طلعت من الفيديو خربته. wow. كمان مرة. شوفوا. بحب ميلا. ما عاد اصدقكم بشيء انتوا الاثنين، حتى خاصة انت. انا برجع بقول لي شوفي. ايه هلا كل شيء بتقلي شوفي، انه انا يعني عم دافع عنك وهيك. اخي طلعت بتعرف انت. مقلب مقلب ايو ايو. مرة ثانية مقلب 0 من 10. وكثير بحياتي حدا يسوي فيه مقلب عن جد يضايقني من قلبي. ما صراحة مو جو. ما في قناة، ما في قناتنا ولا مقلب عملتيه فيني انت، يمكن واحد عن جد. ايه في ولا مقلب ما بحب اسوي فيها. انا بعرف بس يا جماعة انا تمثيل ما بعرف. انا مصطفى زدتوا من على البرندة. وصلوا الفيديو 300,000 like مشان نعمل مقلب بخاله. والله جاهز؟ وصلوا 400,000، 400,000 بعمل بخاله ولينا وانا بكون لحالي. okay guys، بنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا، طب احضني يعني. okay باللعبة انه هي زعلت حرام. okay guys، بنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس. لا بس شلون بالله شلون تبعت غلطتي زر الجرس، زر الجرس انا ما بعرف اقولها. فعلوا زر الجرس. oh my God، انا فكرة عم لخبط عن جد، قلت الحمد لله عم لخبط، الحمد لله. يلا مبروك. شو التمثيل؟ خالو انت المفروض تدرس تمثيل مو رسم. by the way خالو دارس رسم فبيرسمني. okay، فبنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، وضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك، الرابط كله تحت بصندوق الوصف. وبس، bye. اكتبوا لنا افكار مقالب خالو. لا اوعى بس بدك تكتبوا لي مقالب استفزاز يعني. خلص bye.